قصير ومن بعد فاهم. اه. يجي صوتي خلاص. Bien sûr. انسان دركا دخل تيك توك باش يلقيتو عندي مشاكل واحد اخرين، فاهمني؟ وجاي مريحه انتيك مع الفراشات هاي جاية مليح. انسان حيادي. مع المواطنات ما عنديش مشاكل مع الناس، toujours نحب الخير. شوف في صوالح والله des fois ما تقدرش تدخل روحك، ودخلت روحي فيهم، حشمت روحي فيهم. ماشي معناتها تما ما نديرو والو. رائد العزيز، الله يحفظك خويا. هذا لا يمنع انه نديرو عفايس، فاهم؟ صح. اه، تسكت دوك اوبيرا هضر عليا الاولى، ال deuxième، دوك زدت شي ال troisième، خلاص على بالي بلي المحتوى تاعك تهضر على الناس، هدرت. لا، شغل تحلبنا له، لا لا، شغل فقنا. خلاص ماطت، واش راك دير؟ خلاص جيحات، خلاص لقيا واش راك دير؟ En plus فيها ذنوب بزاف. زدت ستو يهضر عليا، اه صاحبي روح بعدني. فهمتك، فهمت. شنو فاتح live؟ Anonymous خويا، الله يحفظك. بارد تقولوا. حيك يا رائد، حيك حيك، يا ما تزعفش رائد. بارد تقتل اوبيرا تا بارد glaçon. طحان يا تحلبنا له، صاي او لازم يفهم عفسه باللي راه يكبر ماهوش يصغر. ما فهمتش، ما خاف على روحه، ما خاف على داره. شو ما يقدر يهبط للجزائر في l'Europe، ما يدورش à l'aise، يدور تخمة تخمة في اوروبا. دارهم يسكنوا في الجزائر وكاين عباد ما يحشموش، فاهم؟ كاين. جرى على واحد السيد هضر واحد الهضرة مخباوه يا اخو. عنده وليد وعنده عنده. عيب يا اخو، عيب. دوك انت في كبرك يحكموك مساغر هكا بالسقله، عيب. يقولوا هذا كان يفضح الوليات، هذا كان يهضر في فلان وفي فلان. قاعد يجري مور نساء ونهار وروفيا ونهار الاخر كارولين، المهم. ما تفيك حتى واحد. بصح سامحني، فيروس يهضر واحد الهضرات جايحين، ما عندوش زعما ادلة ولا يهضر فلان بالت وما غسلتش، فلان خرا ومسح بالكارط. جياحه. زيزو العزيز، السلام عليكم. Parce que علاش؟ Parce que صعب عباد يخافوا منه. شوف كاع طراب كينغ في واحد الاغنية قالهم تخافوا الفضيحة اكثر من الفوقاني. صحيح. اقسم بالله. فيروس والغلا c'est bon نتايا. فضائح يخافوا. انا واش قاعد دير عندي؟ انا ملي تنوض تهضر انا وكارولين، هذا واش انا؟ واش قاعد تقول لي فوقها يرحم يما؟ واش فهمتي؟ فيروس والراب c'est bon. والله ما سمعت لي، والله اسمع. قاعد فيروس يا اخو. اسمع، شكون اللي نحى ستيلو صاحبي في les commentaires؟ دوكا يعاود يردهولي او بعث لي في ميسنجر. فيروس يا اخو، ما لازم تولي للراب يا. خصت اللمسة. والله غير راك صامته، والله ما فهم، ما فيهش، ما نبقى نضيع فلوس. وكليب انا وكوكو هكذا. كوكو ما بانش، مانيش نشوفو ولا. مقبل كان معايا في ال live. هو يفتح، هو كوكو code pénal ينوض بكري. يا صح امسية هاي مليحة اليوم، امسية خدمة. طلعت نيفوسي. ماكش تجي عند عبدو؟ تلاقيت به في بليده، هو جالو البارح. امسية ميرسي. نهار جا عيط لي. ربك يجي معايا. لا غير صح نجي غير كيف ياك، شفتك شفتني هاك النهار، شفتك. اه، انا تما بلاصتي خدام تما، انا عارف تما. كنت قاصد واحد الامر، كانوا يستناو فيا على خدمه، كنت راح نرفد واحد الكراطه. كانت الطفلة تسنى، والله ما قدرت نحبس، déjà circulation باش دخلت حتى بالسيف. فهمتك. فيروس انت انسان les hommes وما تفسدش صورتك، فهمتني؟ انا ما عليكش تضرب الخلمة هذا. يا أخي. سعدي انت انسان العزيز، العزيز لويز. اسمع، لاك ما يخرج منها هذيك. سعد فيروس يا أخي، ما تفسد صورتك، سي كيش ما تلم، ربي يسهل. ايه justement، دوكا لازم نتكاو على كش واحد باش نعاودو نجدو، نعاودو نورو لهم باللي الناس تدير في الواقع ثاني، فاهم؟ يا اخو مازال même pas ما والفت برا، اصبر والف برا من ذاك الساعة. لا غير شريت ريبوك غير كيما نصف الساعة كاين، والله يا normal كاع. اسمع، انا ما دينيش غير وين ما كاش la grâce، متاجرة، هذوك القتل، هذوك اللي بزاف، فاهم؟ هادو ضربوا الجارح وكاع اللي معاك. والله normal، la grâce 5 juillet normal، تقبلوا بعد 3 سنين تخدم عام تخرج normal. 5 juillet، 1er novembre. Normal، تقبلوا عينه وتعاود تشوفها. يقولوا كي خرجت دوس نقولوا. اسمع صاحبي، حبيت نسقسيك سؤال. اه، تفضل. واش نقولوا؟ قولوا كي خرجت اذا قدرت تتاقلم كي شفت راجل. قال لك كي خرجت، قال لك كي خرجت من الحبس est-ce que تاقلمت كي شفت راجل يحب راجل ومراه تحب مراه؟ كنت في الحبس، رجال كاع يحبوا رجال، كانوا لا. يباتوا. لا، كي خرجت، قال لك كي خرجت. اسمع، قالوا لي في الحبس مع الصباح النشرة هذه كي تجي ديك اللي دير sport، قالوا لي كاع بالحليب يشوفوا فيها هكذا. رزيقه وتسمع. لا، قالوا لي كاع يشوفوا فيها هكذا واش دير الحليب، هذوك les condamnés كاع. واحد، اسمع، واحد كان دايرها مدامتو، ينوض صباح خو يضرب في ال barre fixe ويشوف فيه رزيقه. واحد اثنين، يدير معاها ايروبيك، واحد اثنين. السيد ضارب مع السيد الاخر، يقولوا مدامتي، اخر يقولوا مدامتي، طاح تشكلوا مع الصباح. نقولوا حبوها par email هكذاك من البيت. امينه نادر اللي كان دير نشره تاع 8، ومن بعد جابوا سهام خليفة، شغل déjà اسمها خليفه، فاهم؟ سهام. والله. يعني نقول لك النشرة تاع 8 يهضروا على الزراعه، الناس تشوف الزراعة في تندوف عفسه كاع خويا، الناس كاع تبدا النشرة. صح منير. يا خا. ايه، واسمع شكون دوك نعطيهم لك كاع: امينه نادر، سهام خليفه، السيدة زيقه تاع واحد اثنين صباحيات. ها. كاين عندها في اسمها شاهيناز، كاين شاهيناز. بصح فيروس راك حافظهم بالاسم واللقب يا. شاهيناز بقاح، ايه، تشوفهم 7 سنين تشوف فيهم. جوزت معاهم الحلوة والمرة واقع. كيما في الغواتش، واش كاين؟ كاين دزاير، كاين دزاير ارضيه، وكاين Canal Algérie، وكاين دزاير شبابيه، وكاين واحد la chaîne تاع الحبس تاع programme اللي يديروا. تنوض انت تشوف دزاير. اسمع، قالوا لي كانوا يديروا لكم تيك توك، صح؟ اه، انا دوك عرفتهم، كنت نعرفهم في الحبس، الجن وكاتي هذيك اللي ياخذوها المروكيه، نايمار، هذوك كنت نشوفهم في تيك توك. واحد المروكيه ثاني اميمه، غير كنت نهضر معاها، كاع عرفتهم في الحبس. مليحة الحبس يا اخو، واحد واقع يدخل يضرب فيها 6 شهور. يخرجوا تيك توك، خاطر عندهم déjà مستقبل، مكتسبات قبليه من تيك توك تاع ودي كحلة واللي صاب اختو تشطاح واللي صاب. هذه واعرة هذه يا امير. صراو ديقات ترقيز، صراو ديقات كبار كاع. والحق ربي اسمع، اوه من طلعوها دقيقة اختو. حبسوا لنا ولاو ما يديروا لناش les vidéos تاع تيك توك على جال هذا السيد صاب اختو تشطح، وكان معه وليد حومتو عقلها، قال لهم يا اختي طاحت، خلطت على جال تيك توك. انا نقول لك خلطت كحلة. واعرة يا اخو. والشيوخه اللي يديروا تيك توك، l'imagine زعما تكون طلع وطيح في شيخ بابك. يا ودي، كاين منين ذاك اللي ما يعرفوش التليفون، وتشوف تشوف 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 ديكا ديكا. انا بابا ما عندوش تيك توك، بصح ما عارفين هو يشوف فيا، يبعث لي. هم يلحقوا له الهضرة باين. واتساب يا اللي تبعث الباب، الله يهديك، على بالك ماشي يصرا في التيك توك، يقعد في التيك توك ولا كدير لي في التبهدايل يا رحم بابا voilà. المقبلة دخلت خالتي عيطت لي، واش مواطن؟ خلونا في فاميليا وتبارطاجيونا، دوك نبلوكي كاع فاميليا، راني نحوس عليكم، ما دوك نبلوكيكم كاع، ما تبقاوش تجينا عندي. من ذاك يطلع ساندكس ما يشدش روحو، خضر يجي يدير لنا الدراما، هاي واعرة شويه، ما تقدرش تعرف. كيما البارح تخلطت en live مع السيد مع الساندكس. ايه والله ما على بالي، صح هادشي كانا غير ولاد حومتي دعموني، تقول لي يتزادم بولاد حومتي وشوية عباد نعرفهم. اسمع، شركة صغيرة وستر ربي، طرقيس نتلاقاو شويه. عزيز، تهلا في روحك خويا. صح صاحبي. هي الزين.